عارفين بس عارفين هم كده العظم موجود 15 موجود، ممكن نعوز بطنه او جراحه اوعيه دمويه ووجه فقري. كانت الدكتور اسماعيل بنحاول بنجيبهم من فين؟ من القاهره؟ بيجوا لا ممكن يجوا من مستشفى خاصه جنبينا او من تعاقدات، يعني في حد هنا تعاقد معانا خد دي يعني استطاعوا تيجي مش النهارده في القوافل هل انت محتاج جراحه وجه القلب وصلت حاله من الحالات دي محتاجه ان هي تدي المستشفى من المستشفيات لسه نعمل لها الانفستيجيشن بتاعتها. هي محتاجه ان هي تطلع على انت اللي عندك حالات تعتبر دكتور جمال اتكلم عن الوزير. ما كانوش يا فندم دكتور جمال تمام. في العربيات في الطريق. بس هو اللي وصل لبني 6 وفي 2 في الطريق. لا 6 في 3 في الأشعة، 1 عمليات والباقي 3 أشعة 3 أشعة، 1 عمليات والباقي هنا في مصر.